الحمد لله قضى أن لا تعبدوا إلا إياه، لا مضل لمن هدى ولا هادي لمن أضله وأعمى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة لعلكم تعقلون. أيها الناس، إن الله تعالى خلق الإنسان لغاية عظمى وهدف أسمى، وهو توحيده وعبادته، فأعظم ما أمر الله به عباده وأوجب عليهم تحقيقه وأرسل به جميع رسله هو توحيده سبحانه وتعالى. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي ليوحدوه ويفردوه بالعبادة، فلا يدعى ويرجى غيره، ولا يخشى سواه، ولا يذبح ولا يسجد إلا له، ولا يطلب إلا به، ولا يتوكل إلا عليه. فتوحيد الله تعالى وعبادته غاية الوجود وأعظم مسؤولية على الإنسان، لأجله شرع الله الشرائع وبعث الرسل وأنزل الكتب، وهو أمر أجمعت عليه الديانات السماوية واتفق عليه الرسل والأنبياء في الأمم الخالية. قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. وقال: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. فالتوحيد هو الغاية من وجودك عبد الله، والمقصد من خلقك، والممر الذي لا طريق إلى الجنة سواه. أيها المؤمنون، لقد نصب الله على توحيده أدلة ساطعة وحجج قاطعة شهد عليها الشرع والعقل والحس، بل كونك كتاب مسطور ينطق تسبيحا وتوحيدا، وذراته تهتف تقديسا وتمجيدا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. التوحيد هو الحق المبين والدليل الساطع والحقيقة التي تنسجم مع الواقع. وقد فطر الله الإنسان على التوحيد وجعله مصدر كرامته وفضله، وبه عصمة دمه وماله. أيها الناس، إن حقيقة التوحيد هي إفراد الله تعالى بما يختص به من الألوهية والربوبية والأسماء والصفات، والإيمان بأن الله تعالى واحد لا شريك له في ملكه وتدبيره، وأنه وحده المستحق للعبادة فلا تصرف لغيره. فهذا هو التوحيد الذي يتحرك به المسلم من عبودية الأوثان واتباع أهل الأهواء التي والسحرة والكهان وقواعد المرض والجبروت أهواء الشيطان. قال تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. وهذا هو التوحيد الذي يخرج به المسلم من أوهام الضلال والأوهام ومكاتب الضلال إلى نور الهداية والإسلام.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الله ولي الذين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم.